السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. والله يا البنات الا توحشتكم بزاف بزاف. تقريبا شهرين هذه ما بقيت رميت حتى شي فيديو. ايوا قلت جيت نطلع عليكم ان شاء الله. كنتمنى نلقاكم كاملين بخير وعلى خير، نتوما وحبابكم، خوتكم، خواتاتكم، امهاتكم. هنايا البنات فقت الصباح درت قهيوه. راكم عارفين البنات بعض المرات انا كندير قهوه الصباح وفطرت، وهاني غادي ندخل ان شاء الله باش نصوب الطويجين غدايا عادي، يعني بسيط ديال ولاد الشعب. هنايا البنات درت واحد شويه ديال هذا شويه الدجاج، درت معاه بصيله، راكم عارفين العطريه، سكينجبير، البزار، شويه الخرقوم، شويه القزبور، معدنوس، تومه. صافي البنات هنايا اصلا انا ديما كما كتعرفوا في لي فيديو ديالي ضروري الدجاج البنات كنجيبو كيتغسل كيتسقطر، ضروري كنشرملو، ضروري ما يمكنش نرمي هكاك الدجاج، يعني نديرو في لي ساشي بلا ما نشرملو. هكا تتعجبني ديك التشرميله اللي كيكون يعني كيتشرب داك الدجاج. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا راه رديتو كيطيب، وبغيت نخضرو يا البنات بالقريعه خضراء بالكورجيت هكاك، قريعه صغيره. الصراحه البنات جديده وتشهيت نديرها غير هي والزيتون في الطويجين. الصراحه يا البنات جا طاجين غزال، وكنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه، كتجي زويونه وكيجي الطاجين بنين. صافي هنا البنات درت كما قلت لكم العطريه كامله وسميتو مليحه من طبيعه الحال، والمصيره البنات انا من عشاق المصير، من عشاق المصيره البنات. ايوا كنتمنى ان شاء الله تشوفوا لا فيديو كامل وتكثروا لي جيم وتكثروا لي ان شاء الله التعاليق. وكما قلت لكم البنات راه شهرين هذه ما بقيت رميت حتى شي فيديو، حيت ما طلقاش بزاف التفاعل في الفيديوهات، وراكم عارفين رمضان كامل ما رميت حتى فيديو وسميتو. صافي يعني راكم عارفين رمضان داز العيد، صافي رجعنا عاود للمدرسه، راكم عارفين الروتين ديال المدرسه د الوليدات، ندي وليدات البنيات بنياتي للمدرسه نردهم. صافي يعني يلا كانت لها هكا في الشغالات ديال الدار وفي سميتو وفي داكشي اللي قسم الله، اللهم لك الحمد. هنا كما كتشوفوا البنات كندير القرعه كنستفها في الطاجين. ها هو القريعه الصراحه تتشهي جات على مزينتها. وبقاو معايا البنات ان شاء الله حتى لاخر الفيديو. صافي هنا البنات واخا خضرت بهذه بالقريعه، بغيت ندير لبنياتي هكا شويه ديال لي فريت. صافي قديتها، ولكن البنات الصراحه البطاطا ما زويناش، ما تتصدقش كاع هاد الايام البطاطا في الفريت كاع. واخا كديري الماء سخون، درت لها الماء سخون، درت معاها الخل، زعما قلت نرقدها شويه باش تجي هكا مقرمشه، وما قليتهاش البنات يعني في الزيت، درتها في الفران. جات الصراحه شويه ناشفه، لكن كتحسي بها بديك البطاطا ما زويناش. ايوا هادشي اللي كاين البنات، شاركت معكم صباحي كما هو. هنايا صافي كما تتشوفوا قشرت البطاطا، خويت عليها الماء الطايب. صافي خليتها تسقطرات، نشفتها، درتها في الطاوه. صافي قطيره يعني تقريبا معلقه صغيره ديال الزيت. صافي وخشيتها في الفران تحمرات. ودابا تشوفوا البنات راه لا فيديو زوين، ونشارك معكم حتى واحد الكغاتان في العشاء. يلا البنات بقاو معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو. صافي هنا البنات كما كتشوفوا قديت البطاطا في الطاوه، درت لها معلقه زيت صغيره، شعلت الفران من الفوق ومن التحت. هذا الفران راه ديال الضو البنات ماشي ديال الغاز، يعني الا الغاز بغيتو تشعلوه غير لتحت.
هنا بعد ما طابت الطاجين البنات صافي درت معاه سلطه اللي بمطيشه، شويه د الخس، شويه د الخيار وبصيله صافي، وتندير معاها هكا التوابل ديالها، البزار، الملحه وشويه الزويته وشويه الخل صافي. وهنايا البنات بعد ما ساليت الغدا وهذا هنا درت واحد القطيره العشاء، واحد الكيش. هنايا كما تتشوفوا البنات المقادير دابا نحطهم لكم في صندوق الوصف ديال العجين، راه كنت ديجا درتهم في واحد الفيديو في رمضان اللي داز. غادي نحط لكم هكا الفيديو في صندوق الوصف. هنا المهم البنات، المهم نشارك معكم العجينه سهله وبسيطه وكتجي ناجحه. هذه العجين المرمى اللي كتجي هكا مرمله ديال سميتو ديال كليكيش. كنديروا هنايا زلافه ديال الدقيق، يعني رابعه معبوره، وهنايا 2 معالق كبار ديال الزبده. كما كتشوفوا هنايا راه بسبست هو الاول ديك الزبده مع الدقيق مزيان. وغادي نزيد معاهم البنات عاوتاني واحد ربع كاس ديال الزيت النباتيه، ومعاهم بيضه كامله، وواحد الضامه ديال هذا الثومه، يعني تومه بودغ صافي، ومليحه البنات صافي. هنايا كنقادها مزيان، كندخل مع هذيك الزبده حتى تجي هكا مرمله، وما كتدلكش البنات هاد العجينه، ما تدلك ما والو، غير كنجمعوها بالرؤوس ديال الاصابع صافي حتى كتجمع لينا وصافي البنات. والماء ما كنحتاجوش، يعني هاد العجين دخل ليا تقريبا كاس ما عامرش ديال الماء، كاس ما عامرش ديال الماء صافي. هنايا كنعجنوها مزيان، وغادي نجمعها في الفيلم اليمونتير، وغادي نديرها في الثلاجه حتى تبرد. اللي نقدر نصاوبها، اللي نقدر يعني نضربها بالمدلك ونديرها في المول ديالها. وبقاو معايا البنات ان شاء الله، راه هاد الكيش كيجي ساهل وكيجي بنين واقتصادي. وهنا بعد ما العجينه صافي جمعتها ودرتها في الثلاجه باش ترتاح شويه، حكيت واحد 2 قريعات خضرين كورجيت، هنايا واحد 2 بصلات مثلا كبار، درت هنايا شويه الزيت، شويه الربيع، وواحد شويه ديال الثومه حكيتها، والبزار والملح البنات صافي. يعني هادو هما التوابل اللي كندير في هاد الكيش. وصافي هنايا كنخليهم حتى تنصوتيهم مزيان في المقله، وكندير. وهنا البنات راه مازال غادي ندير معاهم الطون حتى تشحر ليا هاد الحشوه، وغادي ندير معاهم الطون، وتندير واحد هكا واحد لاباري من الفوق، كتجي الصراحه بنينه وزوينه. دابا نعطيكم نيت المقادير ديالها. والفرomاج هكا محكوك، فرomاج حمر ولا كل واحد في المستطاع ديالو شنو بغى يدير يديرو صافي. هنا كما كتشوفوا راه صوتيت ديك الخضيره مزيان. وهنايا راه ها هو المول فاش خدمت، درت شويه زويته ورشيت عليه الدقيق باش ما يلصقش ليا العجينه. والصراحه البنات هاد العجينه راه كتجي ناجحه 100%، وكتجي رطبه وكتجي زعما دايره، كتجي هشيشه. وصافي البنات كما كتشوفوا راه كنطلقها بالمدلك، كنطلقها مزيان ما تجيش غليظه، يعني يكون هكا السمك ديالها واحد 2 سنتيم تقريبا، يعني شويه ماشي يعني هكا بزاف. كما كتشوفوا المدلكه البنات ضروري تدلكوها مزيان، ومنين تدلكوها وتحطوها في المول ديالها في ديك الطاوه ديالها كنتقبوها مزيان بالفرشيطه باش ما تنفخش.
صافي هنايا حتى تتدلك. منين كنديروها بما بردات لينا ديك سميتها ديك الحشوه، وكنزينوها وكنعمروها وكندخلوها البنات للفران. هنايا البنات راه سميتها هاد العجينه ضروري ما كندوزها هو الاول في الفران حتى تتنشف واحد شويه اللي كنقدر زعما ندير فيها الحشوه. هنايا البنات غادي نقول لكم هذيك لاباري اللي كندير فوق لي كيش، فوق هكا لي كيش نيت. عندنا كاس ديال ياغورت طبيعي، جوج فروماجات مثلثين، وجوج بيضات، شويه القزبور معدنوس، وخماره يعني غير معلقه الخماره ماشي كامله ديك الساشيه، كنهزو غير معلقه صغيره. صافي هنا كنطربوا داك البيض، كنزيدوا عليه هكا ياغورت طبيعي، وهنايا جوج فروماجات كيما قلت لكم البنات، وداك الربيع. صافي كان هكا ديك لاباري كنضربوها مزيان بالطراب، غير الطراب اليدوي باش كتجي هكا زوينه. ومن بعد كنزيدوا عليها سميتو كنزيدوا كاع دوك الحشوه اللي شحرنا بما بردات وهذا، وكنزيد عليهم هكا واحد هكا ديال الطون. صافي وكنعمر بهم دوك لي كيش كاملين. وانتوما وكل واحد وكيفاش كيزين هكا كيفاش زعما يبغي يقدمهم. هنايا البنات انا راه درت معاهم زدت معاهم حتى شويه الفرomage على الوجه، ودرت لهم شويه الزيتون. وصراحه البنات جاو كيش غزالين، كنتمنى ان شاء الله تجربوهم. راه بمقادير ساهله ودغيا بحال هكا افكار العشاء، يعني راه ساهل وبسيط. وهنا البنات بعد ما طابوا لي كيش ديالي الصراحه جاو غزالين وجاو محمرين البنات. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد المقادير ونكون خفيفه على قلبكم. وصلنا لاخر الفيديو، يلا مع السلامه البنات.